مرحبا جميعا. اليوم بدنا نحكي عن أكثر 5 شغلات لازم تعرفوها عن أول سيارة كهربائية بحلقاتنا وأول سيارة كهربائية من بورش. اليوم 5 شغلات لازم تعرفوها عن البورش تايكن. يلا نبلش بعد الانترو. رقم 1 يلي هو اسم السيارة ببساطة، التايكن 4S، التايكن توربو، والتايكن توربو اس. طبعا كتير منكم قال لحاله كيف سيارة كهربائية وكيف توربو. طبعا ببساطة السيارة ابدا ما فيها توربو، لانه التوربو بده اكزوست، بده عادم، بده غاز عادم، بده احتراق لحتى يشتغل. ببساطة بورش قررت تضل ماسكة بعراقتها واسم التوربو والتوربو اس اللي ارتبط بكتير اجيال من سيارات بورش. بطاريات السيارة هن بطاريات 800 فولت. بطارية الأوفر بوست السيارة بتنتج حوالي 560 كيلو واط. إذا بدنا نترجمها على أحصنة يعني تقريبا 750 حصان. طبعا الرقم جدا عالي، ولكن السيارة أيضا وزنها 2300 كيلو. بس بالرغم من هدول 2300 كيلو وشكرا لل 1050 نيوتن متر من العزم، السيارة بتنطلق من 0 ل 100 كيلو متر بالساعة ب 2.8 أجزاء. بعمركم ما تاخذوا على أرقام بورش بقصة التسارع، يعني دائما ناقصولكم جزئين من الثانية، 3 أجزاء من الثانية. طبعا بورش كتير واثقين من حالهم، قالوا إنه فيك تستخدم نظام اللونش كنترول أكثر من مرة ورا بعض، 10 15 20 مرة، وهذا الشيء ما راح يستهلك من قوة السيارة أبدا. مش ما راح يستهلك من البطارية، ولكن كل مرة راح تستخدم اللونش كنترول راح يكون بنفس الفعالية. طبعا كل هالشيء حقه 800 ألف درهم تقريبا. رقم 2 اللي هو شيء كتير مهم وحتى أنا تفاجأت فيه، السيارة فيها جير بوكس ناقل حركة من سرعتين. الغيار الأول هو غيار جدا قصير بيساعد السيارة على الانطلاق أو الإقلاع أو الطيران أو النقفة، يعني بيساعدها على التسارع من الصفر. وبس تبلش السيارة بسرعات عالية بتقلب على الجير الثاني اللي بيخليها توصل لل 260 كيلومتر بالساعة، طبعا محدد الكترونيا. رقم 3 اللي هو شغلة كتير مهمة بالسيارات الكهرباء، شحن البطارية. البورش تايكن مثل أي سيارة كهرباء إذا بدك تشحنها على شاحن عادي بتاخد من 9 ل 12 ساعة حسب قوة الكهرباء، ولكن هالبطاريات ال 800 فولت إذا بتوصل بسيارة البورش تايكن على السوبر تشارجر بتوصل لل 80% خلال 22 دقيقة فقط. وبما انه عم نحكي عن الشحن لننتقل للنقطة اللي بعدها. ايوه مرحبا. نعم قلت لهم يعملوا لك لايك وشير لا والله لسه ما قلت لهم، باخر الفيديو. طيب والانستغرام كمان كمان الانستغرام باخر الفيديو بقول لهم. طب ليش؟ شكرا. عفوا. طيب. يلا بدي كفي. طيب. بما انه عم نحكي عن الشحن رح نحكي عن نظام بورش ريكوبريشن مانجمنت، يلي هو نظام اعادة شحن البطارية من خلال الفرملة. بهذا النظام انت ما بتضطر دائما كل ما شلت رزلك من على البنزين وبدك تهدي تدعس فرامل، بس تدعس فرامل بسيط، الميكانيكال بريك ما بيشتغل. ولكن هذا النظام من بورش هو اللي بيشتغل، بيقدر يحول 90% من قوة الكبح هي لشحن بطاريات السيارة، يعني تقريبا بيولد 265 كيلو واط ليشحن البطارية. النقطة اللي بعدها اللي هي أداء السيارة. ممكن بورش تايكن ما تكون أسرع سيارة كهربائية من 0 ل 100، ولكن بورش صار لها سنين ورا سنين ورا سنين عم تطور بسياراتها كأداء رياضي وأداء على الحلبات، ومن خلال كل هاي الخبرة صبوها كلها بالبورش تايكن. البورش تايكن فيها هذا الأداء الرياضي اللي بيخليك تسوق على الحلبة وتكسر سيارات تانية. يعني مثلا التسلا موديل اس البرفورمانس بتجيب من 0 ل 100 خلال 2.5 ثواني، ولكن بحلبة النوربورغرينج تسلا حاولت تكسر رقم بورش، ولكن مع الأسف بورش تايكن كانت من أسرع السيارات الكهربائية التجارية، وقدرت تحقق وقته اللي هو 7 دقائق و42 ثانية و34 جزء من الثانية. طبعا يلي كمان ساعد على هذا الرقم وهذا الأداء هو الأول ويل ستيرينج، يلي بيسمح للأربع عجلات يلفوا مع بعض أو بعكس بعض لأحسن أداء وأحسن تماسك. نرجع لأداء البطارية والشحن ونذكر نقطة مهمة لعشاق السيارات الكهربائية. الشحنة الكاملة لبورش تايكن تسمح لها تقطع مسافة 400 كيلومتر
تقريبا. طبعا هذا بيعتمد على اسلوب القيادة، على المناخ، على قوة المكيف وكتير شغلات تانية. بس بالمجمل الافرج تبع السيارة بين 380 وال 420 كيلومتر. هذا كل شيء كان اليوم عن البورش تايكن. لا تنسوا تعطوني رأيكم بالتعليقات، ولا تنسوني من اللايك شير والسبسكرايب وكل الشغلات اللي بتعملوها على اليوتيوب، وبشوفكم بالفيديو الجاي. فيها هذا الإضاءة أوسكار يلي كان معي بفيديو البي ام، كان فيها هذا الإداء ليش عم أقول إداء؟